أشهد أن محمدا رسول الله. إذا كمعلومة للفهم أن شدة القوة الله بين هذيك الشدة بأن هاد الجسمان هما في توازن. يقدر يكون هاد الجسمان مثلا كما قلت مثلا القمر والأرض. القمر هي في حركة دوران والقمر أيضا في حركة دوران. الأرض تدور مثلا حول الشمس وفي نفس الوقت هذا القمر كيدور حول الأرض وهنا في توازن. إذا بمعنى أن القمر هو جسم كيطبق قوة على الجسم به وأيضا هذيك الجسم به هو الأرض اللي كتطبق بدورها قوة على القمر اللي هو جسمه. إذا كنلاحظوا بأن كيقول لك أسيدي باش يكون التوازن خص تكون عنده نفس الشدة. هادشي شفناه في الدرس ديال الثاني. هذه التوازن جسم خاضع لقوته. أنا في هذه الحالة ما عنديش جسم ولكن عندي مجموعة مكونة من جسمين اللي هو القمر والأرض. وبالضبط كندرس القوى هذه القوة القوى الداخلية ديال هاد الجسمان ديال الأرض والقمر. إذا باش نكونوا في توازن خص تكون عندهم نفس الشدة. لحقاش افترضوا معايا بأن مثلا باش نفهموا كمفهوم مثلا إذا كانوا جوج الناس شادين واحد الحبل، هذاك الحبل واحد كيجر الحبل وواحد تيجر الحبل اللي عنده باش يكونوا في توازن خص تكون عندهم نفس الشدة. هذا هو المعنى ديال شدة القوة. لحقاش إلا كانت واحد عنده شدة القوة أكثر من الآخر شنو يوقع؟ غيجر عنده الآخر وغادي يطيحو اللي عنده. وهذا هو التفسير علاش مثلا هاد الأجسام مثلا بعد تشوفها كتسقط على الأرض اللهم رب هذه بينما القمر لا يسقط على الأرض لحقاش كاين توازن لحقاش عندهم نفس شدة القوة. آت محمدا وكاين الوسيلة كما قلت والفضيلة بأن هذه القوة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. إذا كلما كانت الكتلة كبيرة كلما كانت شدة القوة كبيرة. لهذا كنديرو في البسط الكتلة ديال الكتلتان وكنقسم على المسافة. لماذا؟ لحقاش كلما كانت المسافة بعيدة بين هاد الجسمان كتكون هاد شدة القوة ضعيفة. وهاد المسافة راه مهمة هادي قدي. يقول شنو كنفهم من ديك قدي؟ يقول بأن هادي قدي راه هادوك الجسمان باش يكونوا في توازن خص يكونوا في واحد المسافة محددة، ما يكونوش بعاد وما يكونوش قراب. إلا كانوا بعاد راه ما غاديش يكون بيناتهم واحد القوة، ما يطبق واحد على الآخر ما يطبق عليه حتى شي قوة. وبالتالي القمر راه ما غاديش يدور على الأرض، غيمشي غادي يدوز بعدها ويمشي. ولكن غير كيتواجدوا في ديك المسافة كيبقى يدور عليها وكيكون داك التماسك ما بيناتهم. أيضا كاينه هذيك الجي الثابتة. كنلاحظوا بأن لوغدغ دو غروندغ ديالها هو شحال؟ هو 6.10 أس ناقص 11. إلا بغيت لوغدغ دو غروندغ ديالها كنشوف هو 6 شي حاجة. إذا غادي تكون عندي لوغدغ دو غروندغ هي 10 أس ناقص 10 لحقاش هي 10 أس ان زائد 1 وان هو ناقص 11 زائد 1 هي ناقص 10. إذا لوغدغ دو غروندغ ديالها 10 أس ناقص 10 كطلعت بأن 10 أس ناقص 10 واحد القيمة صغيرة جدا. شنو كنفهم أنا من هاد وهذيك القيمة فين كاينة في شدة القوة. بمعنى شنو كنفهم أنا من هذيك الجي؟ كيقول لك بأن أنا بطوري كإنسان عندي واحد الكتلة راه كيمكنني نطبق واحد القوة على الأجسام المحيطة بيا. ولكن هذيك القوة كتكون الشدة ديالها ضعيفة. كيقول لك بأن أي جسم عنده الكتلة راه غادي يطبق قوة على الآخرين عن بعد وهي قوة ميكانيكية غيجر عنده الأجسام. ولكن حنا كبشر ولا هاد الأجسام راه الكتلة ديالهم صغيرة. إذا هذيك شدة القوة تكون ضعيفة وما غيكون والو. ولكن كلما الجسم كانت عنده كتلة كبيرة بحال القمر ولا الأرض راه كتلقى داك التوازن وكتلقى بأن الجسم يسقط على في اتجاه المركز ديال الأرض. إذا كنا شفنا فيما سبق أن مثلا الجسم أو وزن الجسم كنا شفنا فيما سبق الوزن ديال الجسم اللي سميناه لو بوا دان كور. هو واحد القوة اللي كتطبقها الأرض على مثلا الأجسام المحيطة. إذا يقول كتعريف لو بوا بي يعني الوزن يعني هو واحد اللي كرمزولو بي متجهة ماجيسكول دان كور يعني جسم اس رمزو اس دو ماس
كتلة بيتيت ام هي لا فورس وهي شدة التجاذب الاتراكسيون يونيفرسيل الكوني كي سوبي التي يخضع لها لوrsqu'il suffit au voisinage عندما يكون أو يوجد يعني بجوار au voisinage de la Terre يعني بجوار الأرض appliqué par la Terre sur lui. يعني هاد القوة كيخضع لواحد يعني هاد الوزن هو واحد القوة، وهاد القوة هي تجاذب كوني أيضا اللي كتطبقها الأرض عليه، بحيث شدتها يعني هي يعني بي تساوي يعني جي ثابتة التجاذب الكوني مضروب في الكتلة ديال الأرض مضروب في الكتلة ديال داك الجسم على مربع المسافة بينهما. إذا في الشكل راه مرسوم الله حتى كنرسمو الأرض وكنرسمو الأجسام المحيطة بها يعني شكل نقط، وكنمثلو ديك يعني هذيك القوة اللي كتطبقها الأرض على داك الجسم من نقطة أ اللي كيكون نقطة التأثير ديالها كتطابق مع الموضع ديال الجسم أ، والخط ديالها راه الخط هو المستقيم أو أ، والمنحى موجه نحو مركز الأرض، والشدة هي هذيك الجي اللي كنا دابا درنا هي جي مضروب في جداء المسافتين مقسوم على مربع المسافة، والمسافة هي الشعاع ديال الأرض زائد الارتفاع الذي بين يعني جسم وسط الأرض. إذا كاركتيرستيك دو بوا مميزات الوزن. Les caractéristiques du poids d'un corps sont point d'application نقطة تأثير السنتر دو كافيتي جي دو كور يعني مركز الثقل الجسم. ديريكسيون دونك المركز الثقل في هذه الحالة هو أ لحقاش نقطي. لا ديريكسيون اتجاه لا فيرتيكال هو الرأسي. سونس المنحى دو أو فيغ البا من الآلة نحو مركز الأرض ديريجي فيغ لو سونتر دو لا تير. انتونسيتي شدة ولا لا فالور ديال هي ام فوا جي كنا شفناها، هي كتساوي ام فوا جي، وكتساوي ايضا جي ايضا بحيث جي كتساوي جي كبيرة ثابتة التجاذب الكوني في المسافة في الكتلة ديال الأرض على مربع المسافة. إذا بوتي جي تسمى لانتونسيتي دو شون بوزونتو يعني شدة المجال الثقالي يعني وحدة نيوتن على الكيلوغرام. كملاحظات لانتونسيتي دو بوزونتور شدة الثقالة على التيتود اش ارتفاع بتيت اش هي جي اش كتساوي، وإلا خدينا مثلا هاد شدة ديال الثقالة على سطح الأرض إذا الارتفاع كيساوي صفر، إذا جزارو كتعطينا هذيك العلاقة غرون جي ام تي ار تي مربع. إذا غنلقاو العلاقة التي تربط بين جي اش اللي هي شدة l'intensité de poisontor à l'altitude H ou جزر l'intensité de poisontor elle surfa sur terre جي اش كتساوي جزر مضروبة في هذاك الرابور ار تي وصلنا لها ار تي بلس اش او كاري، وبما ان يعني ار تي زائد اش اكبر او يساوي ار تي فإن جزر كيكبر من جي اش. بما ان هاد l'intensité de poisontor كلما ابتعدنا على مركز الأرض كلما كتصغر، وهذا منطقي. مثلا إلا خدينا الامريكان كاين مثلا ليكواتور ولا يعني ليكواتور مثلا كازابلانكا رابا باري وبول في القطب الشمالي والجنوبي في القطب ولا في الخط الاستوائي ليكواتور. وكاين ايضا جينيراليزاسيون دو لا نوسيون دو بوا يعني تعميم مفهوم الوزن اون جينيرال اون ابيلها donc on remarque que l'intensité donc la force est très faible على 10 أس ناقص 12. إذا شدة القوة ضعيفة جدا أو صغيرة جدا، ce qui explique ما يفسر pourquoi on n'aperçoit pas leur effet de notre vie quotidienne. ما يفسر إذا لماذا لا نشعر أو لا نحس بمفعول يعني هذه القوة ديال التجاذب بين الجسمان في حياتنا اليومية. إذا هادشي كما قلت من قبل أن هاد القوة ديال التجاذب الكوني راه باش نحسو بها وباش نحسو بالتأثير ديالها يعني المفعول يعني التأثير والمفعول ديالها إما التوازن أو السقوط، يعني مثلا ديال واحد الجسم بل إذا كانت مثلا الكتلة كبيرة جدا، إما خدينا مثلا حتى كتل 45 غرام و 100 غرام راه
هذا هو اللي كيفسر بأن شدة القوة صغيرة جدا. إذا في السؤال الثاني تمثيل القوة كما شفنا في الثالث كيفاش كنمثلو واحد القوة. إذا تمثيل القوة لحقاش القوة هنا هي مقدار فيزيائي كنقيسوه بالدينامومتر وعنده واحد القيمة، ولا بغيت نديرلو التمثيل أصلا هنا القوة مثلناها بواحد يعني بمقدار يعني متجهة، وهذيك المتجهة اللي بغيت نمثلها يعني غنمثل الطول ديالها، يعني غنستعمل الطول، يعني الطول الوحدة هي السنتيمتر، يعني غنستعمل واحد السلم مناسب. بالنسبة مثلا شدة القوة غناخد يعني بالنسبة للسلم اللي كاين عندي على الورقة غناخد كل واحد سنتيمتر كيمثل ليا هذيك شدة القوة 1.2/12 نيوتن اللي كاينة في الواقع. أيضا المسافة ما بيناتهم في الواقع هي 50 سنتيمتر. أنا غناخد عاوتاني في الورقة بأن كل واحد سنتيمتر في الورقة كيمثل لي 10 سنتيمتر في الواقع، وبالتالي المسافة اللي غادي تكون بيناتهم في الواقع ما بين جسم أو بي غتكون هي 5 سنتيمتر. وغادي نرسم واحد المتجهة للنقطة، مثلا جسم مثلا أ كيطبق واحد القوة على بي، إذا هذيك القوة اللي كيطبقها جسم أ نقطة التأثير ديالها غتكون هي متطابقة مع الموضع ديال جسم بي، مركز الثقل ديالو، والخط التأثير كيكون يعني هذاك هو الخط هو المستقيم مع بي، والاتجاه أو المنحى كيكون نحو الجسم أ اللي كيطبق القوة، والشدة راه كنا حسبناها. إذا هي واحد غادي فين غتجي ترسم واحد المتجه الطول ديالها 1 سنتيمتر. إذا نفس العملية بالنسبة للجسم بي. دونك جو كونتينيي. كنت قلت بأن حنا خدينا 3 الحالات، خدمنا هاد لا لوا دو غرافيتاسيون اتراكتيف دو نيوتن، خدينا 3 الحالات جسمان. الحالة الأولى نقطيان، الحالة الثانية جسمان بجوجهم غير نقطيين يعني عندهم واحد الحجم، وداك الحجم كيكون على شكل دائرة يعني كرة في الفضاء. والحالة الثالثة عندي مثلا واحد يعني كرة في الفضاء اللي هي الأرض مع واحد الجسم نقطي اللي بعيد على هاد الأرض بواحد الارتفاع إذا بالنسبة لهاد شدة القوة هي كالعادة هي هذيك الشيء ثابتة مضروب في جزء كتلتهما مقسومة على المسافة اللي ما بيناتهم. كنت قلت المسافة هي ار تي هو شعاع الأرض زائد اش هو الارتفاع ديال الجسم عن الأرض، بحيث الام تي هي الكتلة ديال الأرض راه 0.24 كيلوغرام، و ار تي شعاع الأرض هو راه معروف. إذا بالنسبة حنا غنديرو تعميم بالنسبة للإكسبرسيون دو لانتونسيتي يعني تعبير شدة القوة ديال التجاذب الجرافيتاسيونيل التجاذبي غيست فالابل يعني تبقى صالحة بو دو كور كيلكونغ بالنسبة للجسمان يعني كيفما كان تلك دي، بحيث دي المسافة سيبارون التي تفصل يعني مراكز ثقلهما لور سونتر دو gravité respective على التوالي. إذا ناخذ واحد المثال تطبيقي. déterminer les caractéristiques de la force، حدد مميزات قوة d'attraction التجاذب الكوني universel qui s'exerce التي تطبق entre deux corps ponctuels التي تطبق بين جسمين A و B de masse respectivement MA. لاحظتي بالنسبة ل M 450 غرام و ام بي 100 غرام، يعني هاد الكتلتين لاحظتهم يعني صغارين بزاف ديال الجسمان، وبينهم واحد المسافة هي ا بي 50 سنتيمتر. إذا السؤال الأول راه محطوط. السؤال الثاني représenter les deux forces initiales adaptées يعني يمثل قوتان بسلم أو باستعمال سلم مناسب. إذا كجواب على هاد السؤالين d'après la loi de Newton يعني بناء على قانون أو حسب قانون نيوتن les deux forces d'interaction gravitationnelle attractive يعني هذين القوتان تأثير يعني الجاذبية الكونية أو attractive رمزنا لهم اف ا بي دونك فيكتور فورس ا على بي وفيكتور فورس ديال بي على ا. ايون عندهم نفس كما شفنا في الدرس ميم دغوا داكسيون نفس التأثير اللي سموه ا بي، يعني كيمر من النقطة ا والنقطة بي، وعلى العلم أن هذا الجسمان نقطيان.
الخاصية الثانية دو سونس اوبوزي منحنيان ولا منحيان متعاكسان فيغ لو كور كي اكزيرس لا فورس، والمنحى كيكون نحو الجسم الذي يطبق القوة لحقاش هي النوع ديالها نوع التأثير هو تأثير تجاذبي كما قلت. ومام انتونسيتي عندهم نفس الشدة، وهاد الشدة كنرمزو لها ب اف، يعني الشدة ديال اف على ا كتساوي الشدة ديال اف يعني بي على ا اللي كتساوي رمزناها بصفة عامة اف اللي كتساوي واحد ثابتة جي مضروب في الجزء الكتلتين مقسومة المسافة مربع المسافة التي تفصل بين الجسمين. إذا كتطبيق هذه ابليكاسيون نيميريك 6.27/11 ديك الثابتة لا تتغير مضروبة في الكتلة ديال الجسم هي 45/10⁻³ دائما كنحول الوحدة العالمية اللي هي كيلوغرام الكتلة، وأيضا نفس الشيء بالنسبة لإم بي خصني نضرب في 10⁻³ وكنقسم على المسافة، وأيضا حتى المسافة خصني نحولها المطلوبة اللي هي المتر، خصني نحولها للمتر الوحدة العالمية أيضا ديال الطول هو المتر. إذا غنضرب في 10⁻². إذا غادي ندير الحساب ديالي باستعمال الآلة الحاسبة دون أخطاء. غادي سأجد القيمة هي 1.06/10⁻12 نيوتن. لاحظتوا مكتوبة على شكل كتابة علمية. إذا أقول on remarque que cette intensité est très faible. نلاحظ أن شدة القوة دونك ميتيبل. هنا دائما كنا كنعرفوا بأن الوزن هي القوة التي تطبق على الأجسام المحيطة بها، لكن كتعميم يقول بأن القوة بأن لو بوا رمزه بي ديال واحد الجسم اللي كتلته ام هي القوة على فورس داتراكسيون يونيفرسيل، قوة التجاذب الكونية ابليكي باغ ان نسخ يكون كان مطبقا من طرفه. مثلا نسخ هو لصق يقدر يكون بلانيت، يقدر يكون نجم. يعني هاد لاصق يقدر يكون بلانيت كالارض ولا القمر، ولا يقدر يكون حتى اطوال نجم كي بحال الشمس. سور سو كوب على هذا الجسم لانتونسيتي دو بوا اي توجور، يعني شدة الوزن ديال الجسم دائما هي بي دو ا تيغال ام فوا جي ا افيك جي ا سي لانتونسيتي دو شوك بوزون سيت استر، حقاش درنا كرونطا نسبة إلى الاستر الذي يبدأ بالحرف ا. باغ اكزومبل إلا خدينا مثلا الجزر ديال ال كتساوي لانتونسيتي دو بوزونتور على سورفاس دو لا لون. إلا خدينا كنا شفنا بأن لانتونسيتي دو بوزونتور على سورفاس دو لا تيغ الجزر كتساوي هي جي كبيرة على في الكتلة ديال الأرض على الارتفاع على مربع الارتفاع على مربع الشعاع ديالها. ايضا حتى القمر عنده واحد شتى الثقل ديالو اللي الا شفناه على سطح الارض على سطح القمر على سطحه رمز ديالو هو جي ال جي 0 ال نسبة إلى لين بالفرنسية لون كتساوي ايضا حتى هي جي كبيرة في الكتلة ديال القمر. راه تما كاين واحد الخطأ ام ماشي تي، هذيك ام ال هذيك كاين واحد الخطأ تما ماشي ام تي، هذيك ام ال هذيك ديال القمر. الكتلة ديال القمر مقسومة على مربع شعاع القمر اللي كتسمى لانتونسيتي دو بوزونتور على سورفاس دو لا لون. ابليكاسيون تطبيق. السؤال هنا هو كي الالتيتود على اي ارتفاع اون تروف لا ريلاسيون، نجد العلاقة جي اس كتساوي جسر على 4. إذا حنا بغينا نحسبو عطيتك مثلا أنا كمعطى ولا كمعلومة يعني العلاقة ما بين مثلا جي اش و جي زيرو، مثلا هادي جي اش كتساوي جي زيرو على 4 وقلت لك نحسب ليا اش. بمعنى تقولك أودي حنا لقينا بأن جي زيرو هاديك جي اش هي ماذا هو لانتونسيتي دو بوزونتور مثلا ديال يقدر يكون هنا ديال الأرض هذيك شدة المجال الثقالة ديال الأرض على واحد الارتفاع اش كتساوي جي زيرو وشدة الثقالة فيها على سطح الأرض، يعني جي زيرو مقسوم على لقينا هاد العلاقة. حنا خصنا نلقاو دابا الارتفاع بحيث على الارتفاع. غادي نمشيو لديك المعادلة السابقة ديال اللي كنا شفنا فيما سبق بأن جي اش كتساوي لنا جي زيرو هي في مضروبة في واحد الكوسيون ديال اخ تي او كاري مقسومة على مربع ديال اخ تي بلس اش او كاري
وكنعوض جي اش اللي هو جزر على 4 وكنقلب على اش، وهذيك بحال راه عندي معادله المجهول ديالها هو اش، وكنلقى اش وكندير التطبيق العددي وكنلقى بان اش كيساوي هو ار تي.